ما شاء الله. نحكي لك حامد مولانا مول هول وشاطر قافي وعليه عوله للهول يجي قول الجفان العجلانة ويعطي غيري في الهول حول عاقب قافي يوحانا وبحور الهول نعومها وحامد بعد المولانا ذيك النعمة ويدومها والمعلومة وغلانا. فيه بالي زاق من الواد فات بيه الدين اللي مات لا تصبر له ناس فيه مات لا تخليه بحاله يتلقى له ما فات مات شهر مديان يسالو ولا له ماله به لا عدرا في الدين ولا له لا له الاحوال يعود بعد النوبة ما ولا له. مسكي حتى الله فينا الصخر اي ولا له طبعا بعد ناس تفقدني بقابل عبد الله المنى والحميدي ما ولا لي من تيم شي هو لك بالي ولا لي ياسر هو لك يمشي بشي من بالي ما ولا لي. ذيك الطلعة المهد النابي حد قعد فوق نقرو نبى من قد سلسول مخوشم المهد من قبل الساحل لا ريه لا يشوف خيام على خد الواد من الواد مشيه ولا يعطي شي متردد ويعقب من تالي يتريا ينفذهم دون انه يعقد المجيه لهم نية حية ويكسر فيهم واقرة في الرد في الخيمة لحدا البنية ويتيلوا في الخيمة حد ما هنو المجيه تهيأ ونكريه لما جا من قد وكسر وقرة فم وتيا. الله يمسيه الله يمسيه. فما نص ثاني يسمعنا محمد. يا البالة 3 أيام يجيبوك الخيام يومك الأول يرتام بالمشي على تطراح واليوم الثاني تام أطول من ذاك والشاح واليوم الثالث تم طالبهم بالمرواح وجيب لهم من فم نهار من دواح.